السلام عليكم. في الحلقه هذه غنحاول نجاوبكم على التساؤل ديالكم اللي هو واش مهنه المحاسبه غادي تنقرض بفعل التطور التكنولوجي او لا، واش لا تكنولوجي كتشكل تهديد على مهنه المحاسبه. دونك الاجابه على هاد التساؤلات هادو غنحاول نخدم بواحد لوكا براتيك اللي غادي نبين لكم الجواب وغادي تفهموه براسكم. دونك عندنا قاعده بيانات، دونك كاين باز دوني ديال واحد لا سوسيتي اللي عندها 100 فاكتور دو فونت باغ موا. دونك 100 فاكتور دو فونت باغ موا. دونك فاش امبورتينا هاد لا باز دو دوني جاتنا على هذا الشكل هذا. دونك انا كانت سو فورما سي اس في، انا حولتها سو فورما اكسل باش تبان لكم واضحه في لو طابلو. دونك عندنا لا دات، لو كونت كليون، لو كونت ديال لو شيفر دافير، النيميرو دو فاكتور، دونك لي بيلي، لو مونطون تي تي سي اي لو تو دو لا تي في ابليكي في هاد الفاكتور هادي. دونك غناخذ هاد لي فيشي كاملو. دونك هنايا ناخذو، مع العلم ان في الطرق اخرى ما تنديرش كوبي كولي، دونك كاينه ليزون ديريكتومون، مي غنحاول انا باش ندير الطريقه التقليديه باش تفهموا. دونك انا نجي هنايا غنكوبي كولي هاد لو فيشي ديالي كاملو. دونك ديريكتومون لاحظوا هنايا عطاني كولوري في هاد لو كونت هذا. علاش؟ لا ديتيكتي بان كاين ان دوبلون. اوكي، دونك غنسيبريمي هاد لا بروميير اللي كانت ديجا. دونك لا فاكتور 1 2 3 4 5 6 7. دونك سي ندير هنايا 10، فوالا ديريكتومون الى ديتيكتي بان ديجا كاينه 10. دونك هذا عادي، ماشي شي حاجه اللي هي كثيره. دونك لاحظوا معايا هنايا غادي نجي ليزيكريتور كونطابل. باردون، دونك هنايا لي فاكتور مون كونت سي لا فاكتور نيميرو 1، نخليو هاد لي فاكتور مون كونت. دونك هنايا بور باسي ليزيكريتور كونطابل. الوغ بور باسي ليزيكريتور كونطابل من هاد لا باز دوني ديالنا غنحتاجو في ليزيكريتور كونطابل خص يعطينا لا دات، يعطينا لو كونت برينسيبال، دونك لو كونت كليون، يعطينا لو شيفر دافير ديالو. اوكي، كالكول لنا لو مونطون اور تاكس لا دوزيام لين، ويجيب لنا لو كونت لا تي في. alors que هنا في لا باز ما كانش عندنا كونت في كان لو طو. دونك هنا سكون ابيل اتاشي لو كونت لا تي في افيك لو طو تي في سيليكسيوني. دونك هنا مادام سيليكسيوني 20%، دونك هنا خص يجيب لنا لو كونت 44 55 0020. اوكي، et elle va calculer le taux de la TVA sur le taux sélectionné. دونك نفس الطريقه خصنا نديرو. ولا كان لو طو د لا تي في سي زيرو، دونك هاد لا لين كامله ما خصهاش تدار. دونك يحط 6000 مي 6000. دونك تيستي ديريكتومون افيك لو مونطون تاع. دونك اين فوا حطينا لا باز ديالنا هنايا، دونك ما علينا الا نديرو ريفريش. دونك اكtualiser و لي زيكريتور كونطابل غيدازو ديريكتومون كاملين، لي زيكريتور غيدوزو عندنا كاملين. اوكي، فوالا دونك هما لي زيكريتور كونطابل ديالنا كاملين. دونك بيتيت موديفيكاسيون هنايا افون دو البارامتري. دونك فوالا دونك هما لي زيكريتور ديالنا كاملين. دونك من لا فاكتور ان حتى لا فاكتور 100. فوالا دونك تقدر تواجي افيك دي طو ديفيرون. لاحظ معايا هنايا تقدر تلقى بارفوا لا تي في دو 20، لا تي في دو 7، لا تي في ديال 10 0. دونك جميع لي طو دو تي في تياخذهم اون كونسيديراسيون. اوكي، دونك فوالا دونك غنجيو هنايا على فا غادي نديرو باغ اكزومبل هنايا 10 غنديرو مثلا 102. فوالا ريفريش بور ديتيكتي. وغادي نجيو هنايا هاد لو كونت غنديرو فيه 1 باغ اكزومبل، وهذا غنديرو فيه 5. فوالا دونك هاد لي موديفيكاسيون هادو فا لي زاجوستي هنايا. دونك غندير ريفريش بور سافوار ولا بور ريبوندر ا سيغتان كيسيون. اوكي، دونك غنجيو هنايا. فوالا هنا الا ديتيكتي بان لا فاكتور نيميرو 10 لا فاكتور نيميرو 101 راه ما كاينش عندنا هنايا. دونك يا مونك فاكتور 10 فاكتور 101 aussi. غادي نجيو باردون هنايا on va détecter les comptes اللي ما عندناش في البلان كونطابل ديالنا. فوالا دونك لاحظتوا هاد لو 5 كنا شونجي. فوالا هو normalement on a fait que il y a deux comptes ou là un seul compte qu'on a changé. Donc il y a un seul compte. Voilà, donc les comptes اللي ما عندناش هما les comptes 5. donc هذا il n'existe pas sur le plan comptable ديالنا. لاحظتوا دونك الطريقه سهله، ممكن ان نديتيكتيو لي دوبلون، لي فاكتور مون كونت اي لي كونت qui n'existe pas sur le plan comptable ديالنا. من بعد كنلقاو لا بالونس ا ايتي ايديتي حتى هي. فوالا دونك فوالا لا بالونس ديالنا هي سي ان بالونس. فوالا avec les comptes les débits du crédit. donc voilà les comptes de la TV ديالنا. ok, donc عندنا لو غران ليفر. فوالا
le grand livre de chaque compte. Donc on a le grand livre de chaque compte, donc la date, le numéro de facture, le montant. Même si l'ordre n'est pas chronologique, mais c'est pas grand chose, c'est juste un test. Voilà, mais le gros livre donc on a la balance, on a le gros livre. Aussi on a les charts. Donc voilà, le chiffre d'affaires a été édité par mois. Donc voilà, donc le chiffre d'affaires par mois. Le chiffre d'affaires par client, pour savoir le client qui a un chiffre d'affaires le plus élevé. Donc si on remarque, on a des deux clients. On a le taux de la TVA appliqué, donc le 20%, donc donc après on trouve le 7%, من بعد le 10. donc هنايا من خلال هذه la visualisation ديال les données بهذه la méthode هذه عندنا خدينا واحد الفكره على la société, على le taux de la TVA appliqué بالنسبه لها, على l'évolution ديال le chiffre d'affaires par mois, donc la courbe ديالهم, على la haute saison par jour, وعندنا les top clients ديالنا هنايا. donc des éléments اللي غادي نحاولوا اننا نفهموهم بطريقه خاصه. دونك لاحظتوا معايا في هذه الحلقه هذه ان جاوبنا على التساؤلات هذه. اون ترانسفورمي لي دوني با دي زيكريسيون كونطابل. هنا جورنال دو فونت هو التقد عندنا ممكن ان ناخذو ديريكتومون نامبورتي في لوجيسيال دو كونتابيليتي. دونك سي اون با اونكور اشتي هذا لو ار بي, on a calculé le montant de la hors taxe selon le taux de la TVA sélectionné, donc avec le changement de la taux. On a attaché le compte de la TVA facturé à le compte, donc une fois qu'on a le taux de la TVA 20%, qui est qui le plan comptable, je n'ai le taux de 20% qui est appliqué. On a vérifié que les comptes inexistants sur le plan comptable, on a détecté avec le cercle rouge, on a détecté les factures manquantes à gauche, attendre la facture par exemple numéro 9 et numéro 101 Makinish. On a détecté les factures de blanc, répétitives, des factures répétitives. On a préparé la balance, le gros livre, et on a créé les graphiques pour analyser les données. J'ai dit ça là, donc même 10 secondes, on peut éditer des éléments كاملين ويكون عندنا لو بلان كونطابل ديالنا. ممكن كنحطو هنا كناجوتي دي كونت اللي ما عندناش وكنحيدو اللي عندنا. لا طابل لا تي في اون با لا شونجي ايسي. دونك حنا ديجا قلنا بان 7% خص تعطيها هذا الكونت هذا 10 تاع هذا. دونك هادو هما علاش في لا كونطابيليتي اون فوا حنا كنقول ليه هذا 7% كيمشي وتيقلب في لا باز دوني ديالنا وتيجيب له الطو اللي خص يابليكي هنا. الوغ جيسبيغ تكون هذه الحلقه هذه نالت الاعجاب ديالكم وتكون فهمتوا بان مهنه المحاسبه ما غاديش نقارض كليا, ولكن جزء منها نقارض وجزء اخر باقي غادي نقارض من القدام فعلا التطور التكنولوجي. دونك بحال لا سيزي ما غاديش تبقى من القدام. دونك على سبيل المثال لا تي في ما بقاتش كاين بزاف الناس دابا ما بقاش كيديروا لا سيزي لا تي في ديريكتومون افيك لا سيزي ديال ليزيكريتور كونطابل ديال لاشا اي لو فونت اي لا تريزوري اوتوماتيكمون كتقد عنده في لا فان دو موا لا تي في. دونك ما غاديش يحتاج لا تي في. باغ كونط كاين ناس اخرين باقي خدامين تيديروا لا سيزي لا تي في. اوكي دونك بزاف ديال الحوايج ما بقاوش كيديروا. كاين الناس اللي ما بقاش كيديروا ليزيكريتور كونطابل بتاتا, يعني حتى لا سيزي ديال لاشا اي فونت ما بقاش كيديروا. علاش؟ حيت السيرفيس كوميرسيال ملي كيدير لا جيستيون كوميرسيال كي فاليدي واحد الفونت اوتوماتيكمون هذيك الفونت لا فاكتور ديالك كدوز كوم دي زيكريسيون كونطابل في لوجيسيال دو كونطابيليتي. اوكي ومن بعد فاش لو فينونسي كي فاليدي لو بيمون اوتوماتيكمون كيمشي لا بونك كتافيكتا وكدار لا ليزون وكطلع ديريكتوم لا تي في. اي سا لا ميم شوز بالنسبه لي زاشا. دونك السيرفيس اشا اون فوا كي فاليدي لاشا, يعني بالنسبه افيك البون دو كوموند هذا كي فاليدي لاشا بان دخلات لاشا اوتوماتيكمون كتسيزا كوم اكريسيون كونطابل. من بعد لو فينونسي كيعاودني كيكونفيرمي في لاغي اللي تدرفاش بوركي كياريتي في لا فان دو موا. دونك في هذاك لاغي اوتوماتيكمون لا فاكتور ديال لو فورنيسور كدار بانها ديكيسات الفلوس خرجوا. دونك هذا و لا تي في كتيديتا اوتوماتيكمون. دونك ما كنبقاو لا كندوز لي زيكريتور كونطابل, ما كنبقاو كنديرو حتى حاجه. دونك لهذا كنقول لكم الفو بروندر هذا لو دوغري تكنولوجيك في صالحكم. دونك هنا غنجاوبكم على السؤال الثاني بان لو ديغري تكنولوجيك ماشي تهديد بالنسبه للمحاسب وانما سي اون اوبورتونيتي. دونك هذه فرصه باش انك تطور الخدمات ديالك. وهنا غادي نتوجهوا لتحليل البيانات. دونك الخدمه اللي غتولي عند الكونطابل هو تحليل البيانات. ما غاديش يبقى عنده خدمه اخرى بان يحلل البيانات. فاش كتحلل البيانات تفهم المعطيات ديال الكليون ديالك, فممكن انك دير لاكومبانيمون دير لو كونساي في البون سونس. وهنا كيكون عندك ان ترافاي دو بون كاليتي انك تحاول انك تطبي لو بوزوان ديال هذا الكليون ديالك نتايا في لو دومين ديالو, وحتى هو كتكون عنده واحد ليفوليسيون في لو شيفر دافير ديالو و ليفوليسيون اون تيرم ديال لا طاي ديال لونتربريز ديالو. دونك نتمنى اننا نكون وصلت لكم الفكره ولو بعض الشيء. وفي الحلقه القادمه اذا كانت هذه الحلقه عجبتكم بغيتو تخليو لكم هذا الفيشي باش تلتاجوه, فخليو لي دي كومونتير ونحاول نشرح لكم شنو هما لي بيتيت موديفيكاسيون كيفاش انكم تمانيبيلو هذا الفيشي عندكم وتادابتيو على حسب البلان كونطابل ديالكم على حسب لاكتيفيتي ديالكم. فخليو لي تعليق ونعاود ندير لكم حلقه اخرى باش نشرح لكم كيفاش انكم تادابتيو هذا الفيشي بالنسبه للبزون ديالكم ونخلي لكم لو لين ديال التشارجمون ديالكم. يلا.
حلقه قادمه ان شاء الله. الله يعاونكم.